مرحبا ترحيبة تبقى على مر السنين، ترحيبة مثل الورود تفوح يوم. فقرة مميزة جديدة وهي عبارة عن أوبريت تراثي يقدمه صوت يام الأستاذ ناجي بن باصم، يرافقه زارف يام، وهو من كلمات الأستاذ صالح بن حمد القحطاني. أسعد الله مساكم جميع بالخير والمسرات، وعيدكم مبارك شعب وملك. سلام الله عليكم وبركاته يا أعزاز القوم. سلام الله عليكم وبركاته يا أعزاز القوم. وحي الله نباه ذا الحفراس النورة، مصافحكم كرامة ووسمة والقرم والزيزوم. مصافحكم كرامة ووسمة والقرم والزيزوم. اليا واجه زحازيح الرجال بصوت وصورة، تراه بلا شعور معانق القمرة وذب نجوم، وصوت من طناخه ورحبوا من قمة سروره. وسلامتكم.
الو